في صوت كده يا جماعه. دكتور بعد اذنك يا دكتور، ممكن يكون في حد ساب الميكروفون تقريبا او قام غصب عنه ولا حاجه. ده نام ده فممكن ولا ايه؟ حد ده يكون نام؟ عندك. نام؟ في حد نام؟ في حد نايم يا جماعه؟ هو تقريبا في حد نام يا دكتور. يا نهار ابيض، ده كويس جدا والله. طيب، المجموعه اللي معايا: كمال ايمن، كمال ايمن، كمال ايمن. ممتاز. كمال ايمن ممتاز. اللي هو كان بقى 384 5304. ده واحد نايم يا جماعه جامد. سامعينه؟ عمر ناجي. اه عمر سامعين يا ناجي. دكتور. عمر. عمر ناجي. ده ممتاز. محمد اسامه. محمد اسامه. الصوت راح طبعا. اللي نايم واضح ان هو صحي يعني كويس. ده كان ساحب سحبه شديده جدا اللي كان نايم ده. يبقى هنكمل عمليه الكومباك. ده المكان. يا ابني ميتين الكلب ده، الدكتور ماسكك يتريق عليك، انت ايه اللي انت عامله ده؟ خلي الصوت اللي بيتكلم ده انا سامعه، خليه في المايك. يا ده انت عمال نايم ومشخر ده. يا ولد يا اللي بتتكلم، اقفل المايك بتاعك. اقفل قفلته. المايك، انا سامعك. يا باشمهندس اقفل المايك.